سيدي النبي صلى الله عليه وسلم إلى النبي قال كقدينا دعوته مساجد كدحديسة أيو نن رمية تو سوق لي عورتي سميتو الله صباح حبوا كادي كنت اللي يجي صحابته ويكويا عينك لا دقال لما نكا مركب النبي يقول وركد جوك صدا وردايا كادي هذا ما يستاهل دعوه بالنبي يقول واريقوا على بوله وردايا النبي يقول لا وردايا وركد جوك صدا وراكو كلا قولين جوك صدا النبي يقول كويدي مركب كادي دي لما يستاهل أيو النبي يقول سجيني ورسجى يقول يا عنيقا إني قلنا ماشي كوك هذه بيكبر كوسو ورسول كويدي مركب يسجي الله يعني هل كابو النبي هو فريستي مركب النبي والله الله وحو كيري مساجد ويان هل كان واقلك إلهي با لوغو بريا إلهي با لوغو سجودا إلهي با لوغو ركوعا مساجد كنا كادد يا ماركتانا صحراء يا قندوف يا وحاسي wax miskiidka maartaan uu qalmo ma hayna miskiidku waa meel taahira ka ilaali buu ka yiri marka uu u duceeyay saxaabadina nabigu wuxuu ku yiri bu'ithum muyassirina walam tub'athu mu'assirin war waxa la inii soo saaray dadka xaq inaad u dhibrisaane dadka inaad ku xaq ku adkaysan la inii soo saaray buu nabigu ku yiri usluub ajiib soma xalaqada sida loo fadhiyo nin dhalinyaro saraka u yiri ya rasuulallah أنا الزنا ما دين كريم محسن ما الزنا ده لا يفصحبوا يدي صحابة ما ده حيقبصدين محولة مركب النبي يقول داية ورداية يداية يقول يا كالي صدقوا هل كسوجوكسو ولا قبضة ولا لما كل دشين هاو إلى دشين بيجي